Vê baranê alem reyhandiye. Gelekî mirtah in û mebsût in. Înşallah mûsimê baş be. Wek tu dibîne baş e. Wê baş be. Helwiyata dikirin, şêranî dikirin, karamela dikirin, her tiştî dikirin û mebsût in û elhemdulillah. Vê baranê alem reyhan gelekî, gelekî ha. Mudayeq in, mudayeq in. Ser wan siûbê, yanî gişî buha ne, tiştên gelek buha ne. Êdî em ê derkevin rihla û em ê derkevin heta herin gund, binisbetê ji me re ha. Em ê derke ez û eyalê xwe bûkê xwe em ê herin gundê me. Mala me li gundê, nîvî li gund û nîvî li vir e. Nas kir em ê herin gund û mirtah bibin, bibesitin, bigerin, yanî bîna xwe fire bikin. اسمي صباح عواد دلي. نحب هذه المناسبة السعيدة بمناسبة عيد الفطر السعيد أن يعم الأمن والأمان على الوطن العربي عامة وعلى سوريا خاصة، أن يكون الوطن بخير والأمة بخير والشعب العربي السوري بخير على كافة سوريا، وأن يكون متحدة وأن تكون يد وحدة، سواء عرب وأكراد وسريان ومسيحية، كلها تكون متكاتفة يد وحدة. ما راح يستحسن يطلع يسلم الشباب يقول الشارع. رمضان مبارك على الجميع إن شاء الله. طبعا احنا بآخر أيام رمضان، ومقبلين على أيام عيد إن شاء الله. كل عام وانتم بألف خير للجميع، وينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية. طبعا احنا بتجهيزات العيد، كان بضعف القوة الشرائية عند الناس والأهالي، والوضع صعب، والله يفرج على الجميع إن شاء الله، وخاصة إنه كل الأسعار غالية، سواء بالنسبة للباس العيد أو بالنسبة لحلويات العيد. طبعا نتمنى إن شاء الله بهالعيد الفطر إن شاء الله إنه كل غايب يرجع لأهله، وإن شاء الله يا رب يعم على البلد الأمن والأمان والسلام والاطمئنان إن شاء الله لكل الناس، وإن شاء الله يتحسن الظروف المعيشية، ويتحسن إن شاء الله وضع البلد، وكل عام وانتم بألف خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن نحن عم نودع آخر أيام رمضان، وإن شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والعافية، ونتمنى إنه يرجع كل غايب لأهله، نتمنى كل غايب يرجع لأهله، ونتمنى هالعيد يكون فرحة لكل العالم، والله يرحم شهدائنا. نودع شهر رمضان المبارك ونهني العالم بقدوم العيد، وإن شاء الله يعم الأمان والأمان ويرحم الشهداء يا رب. ما راح يستحسن يطلع يسلم الشباب يقول الشارع.